السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الثانوية العامة. اليوم مع حلقة جديدة من قدرات كمي. أول سؤال بيقول لي مربع مساحته 64 سنتيمتر مربع قسم إلى مستطيلات مرتبطة عرض كل منها 2 سنتي. عند وضع المستطيلات بجانب بعضها لتكوين مستطيل ما طول أكبر مستطيل يمكن تكوينه. طيب يا جماعة، دلوقتي احنا عندنا مثلا ولتكن مربع بالمنظر ده كده، مثلا مربع مساحته 64، يعني الضلع بيساوي 8، كل ضلع من الأضلاع بيساوي 8. قسمناها إلى مستطيلات عرضها 2 سنتي. يعني كده يا جماعة، مثلا ولتكن طبعا شغل هو دقيق 100%، كل واحدة من دول 2. تمام يا شباب. لو أخدنا الحاجات دي مستطيلات دي حطيناها جنب بعضها بالمنظر ده يا جماعة كده، مثلا تبقى جنب بعضها بس بالعرض، طول كل واحدة فيهم طبعا 8 بجانب بعضها البعض كده. عندي كم واحد؟ عندي 4. المنظر ده طبعا كل ما طولها كام؟ 8 8 8 8. اضرب 8 في 4 باتنين وكام؟ ب32. تمام كده يا شباب. السؤال التاني، ثوب سعره 125 ريال، قارن بين سعره بعد خصم 25% وسعر بعد خصم 25 ريال. ثوب سعره 125 ريال، قارن بين سعره بعد خصم 25% وسعر بعد خصم 25 ريال. لما أخصم على 25 ريال يبقى السعر الجديد هنا أصبح 100 ريال. طبعا نشوف السعر هنا يا جماعة، أكبر ولا أقل من 100 ريال. تمام كده. ممكن أشوف الأول 25% تساوي كام من 125 وأطرحها من 125. ده أحد الحلول. ضرب 125 طبعا إلى من 100 أقسم على 100، أقسم على 25 على 25، هيديني هنا 1 وهنا كام؟ 4. 125 يا جماعة على 4، 12 أقسم على 4 فيها 3، 5 على 4 فيها الواحد وكام؟ وربع. 1 وربع. تمام كده. أما أطرح ده من 125، طبعا حطينا فاصلة صفرين يا جماعة، فاصلة صفرين. نطرح عادي صفر مينفعش، يبقى 10 وهنا بقت 5، بقت 9 وهنا بقت 4. 10 يبقى ادينا 5 يا جماعة، 9 ناقص 2 7، 4 ناقص 1 3، 12 ده بيدينا كام؟ 9. يبقى أصبح يا جماعة سعره 93 ريال 75 هللة. طبعا التاني يكون أكبر، أختار التاني. التالت، إذا كان س إذا كان 3 على س زائد 5 على 4 بتساوي 2، أوجد قيمة س. ممكن يا جماعة نخلي الأرقام في طرف والس في طرف. مثلا 3 على س هتساوي 2 طرح 5 على 4. ليه قلنا طرح؟ لأن هنا موجب تروح لك بالسالب. تمام. المقام هنا 4، المقام هنا 1. أوحد المقامات تضرب فوق وتحت في كام؟ في 4، بين أصبحت 4 ودي 8. هتساوي 3 على س على كام؟ على 4. البسط للبسط يبقى المقام يساوي المقام، س بتساوي كام؟ س بتساوي 3. ده يا جماعة أحد الحلول. طب حل تاني مثلا، ممكن أخليها زي ما هي كده، واحد المقام اضرب كل المعادلة في 4 س. لما أضرب دي في 4 س يا جماعة، الس راحت مع س، أصبحت دي 4 في 3 ب12، زائد أما أضرب هنا في 4 س، 4 راحت، بقت س بس، يبقى 5 س. أضرب في 4 س أصبحت 8 س. هضرب ده بإشارة مخالفة، 8 ناقص 5 يدينا 3 س يا جماعة، يدينا كام؟ 12. أقسم طرفين على 3، س مرة تساوي 4. السؤال التالي، إذا قطعت السيارة 40 كيلومتر فإن انقطار السيارة يا جماعة، السيارة مثلا 40، القطار يقطع 50 في نفس الوقت. فإذا قطعت السيارة 120 كيلومتر كم يقطع القطار؟ هنا أقدر أحل ضرب التبادل يا جماعة مقص، وأقدر كم أحلها أحسن من كده. أقول مثلا 40 أصبحت 120 ضربت في 3، اضرب برضه يا جماعة 50 في 3 هيديني 150. فندق به 200 غرفة، زادت عدد الغرف بنسبة 25%، كم أصبح إجمالي عدد الغرف يا جماعة؟ أقدر أحسب 25% من 200، أقسم طبعا على 100 يا جماعة، وبعدين أضيفهم لل200. صفر نروح مع صفرين، 25 في 2 ب50، 50 زائد 200 يا جماعة يدينا 250 غرفة. دي طريقة. الطريقة التانية طبعا مش هحل بيها، بس يعني أعرفكم بيها وخلاص. طالما زاد 100 25%،
يبقى كأن العدد بقى 125% يا جماعة. يعني هضرب 125 في 200 على 100. تمام كده، على 100. يبقى صفرين راح مع الصفرين. 125 في 2 برضه ب250. حلو كتيرة بس الناس تجتهد. شركة بقى 500 سيارة، وأثناء الجرد السنوي تبقى 200 سيارة. أوجد نسبة السيارات الغير مباعة إلى سيارات المباعة يا جماعة. هما 500 بقت 200، يعني اتباع منه كام؟ 300 يا جماعة، 300. هو ذكر إيه الأول؟ ذكر نسبة الغير مباعة اللي هي 200، يبقى 200 إلى 300 يا جماعة. تلات أصفار مع بعضها يبقى 2 إلى. شركة بقى 500 سيارة، وأثناء الجرد السنوي تبقى 200 سيارة. أوجد نسبة السيارات الغير مباعة إلى سيارات المباعة يا جماعة. هما 500 بقت 200، يعني اتباع منه كام؟ 300 يا جماعة، 300. هو ذكر إيه الأول؟ ذكر نسبة الغير مباعة اللي هي 200، يبقى 200 إلى 300 يا جماعة. تلات أصفار مع بعضها يبقى 2 إلى كام؟ إلى 3. قارن بين -1 وسالب 10/10 أس سالب 3. الأول يا جماعة دي أخليها الأس موجب. إزاي؟ أقلب البسط والمقام بدلهم، أصبحت 10/11. أس موجب كام؟ 3. طبعا يا جماعة هنا في إشارة سالب، تبقى هنا أو هنا مش هتفرق كتير. تمام كده؟ طيب يا جماعة، الرقم ده اللي هو موجب بس، رقم فقط 10/11. هل هو أكبر ولا أقل من 1؟ طبعا ده أقل من 1. البسط أقل من المقام، أقل من 1. تمام كده؟ طب لو هنا -1 يا جماعة وهنا -1، أصبح ده أكبر، أصبح العكس. الرقم ده كده يا جماعة يصبح هو الإيه؟ هو الأكبر. طيب لو قلنا أس 3 هتفرق؟ لا، برضه الرقم ده يا جماعة هيبقى برضه أكبر من إيه؟ من -1. الأس 3 تدفع عن أس إيه؟ تساوي أس فردي بس موجب. تمام كده؟ في كل الأحوال الرقم الأكبر أختار باء. الحل التاني يا جماعة أكبر. سؤال 8 في شكل مجاور. أول قيمة س. طبعا عندنا يا جماعة توازي زي كده. يعني لو قسمت 6/3 هي نفسها 4/س. أقول هنا 6/3 يا جماعة هتساوي 4/س. أختصر دي مع دي فيها الاتنين يا جماعة، واتنين مع الأربعة فيها كام؟ فيها 2. أصبح هنا 1/1. يعني س ضرب 1 بتساوي 2 ضرب 1 يا جماعة، يبقى س بتساوي 2. تمام كده يا شباب؟ السؤال التالي في الشكل المجاور. أوجد طول ألف باء. ده شبه ألف باء. طبعا عندك نص قطر 3 وعمودي. تمام. ده مش نص قطر، معلش دون بس مجرد عمود، لكن نص قطر عندك ب5. تمام يا شباب. عايز طول إيه؟ طول ألف باء، ده المطلوب. طيب أنا هعمل عمل بسيط جدا يا شباب. هوصل كده المسافة دي من باء لمنتصف ده. طبعا طوله كام؟ لما ده 5، إذا ده كمان 5. عندي كده مثلث قائم الزاوية 3 و5. ده بكام من فيثاغورس؟ طبعا تحت جذر التربيع يا جماعة ربع، يبقى 25 طرح 9 بجذر 16، يعني بتساوي 4. دي 4، يبقى دي كمان 4. ليه؟ طالما يا جماعة العمود ده عمود على وتر خدنا نظرية قبل كده، إذا هو ينصف الوتر اللي عمود عليه. واضح كده يا شباب؟ يبقى 4 و4 8. الحل ب8. إذا كان ألف باء بتساوي 9، هنا يا جماعة برضه نفس الكلام اللي خدناه من شوية. أنا قلت له ألف هاء، ولكن في اختلاف بسيط. طالب مني ألف هاء يا جماعة، الجزء ده كده ألف هاء ده كده. تمام. طيب عندي مثلثين اللي هو ألف هاء د. ده يا جماعة أهو يشبه المثلث الكبير. طبعا ده مش مثلث. هقسم يا جماعة الجزء الصغير على الجزء الكبير. يعني ألف هاء هقسمه على مين؟ على ألف باء كلها. ليه؟ ألف باء معلوم ب9. يبقى عندي أقول له ألف هاء على 9 اللي هو نفسه ألف باء بتساوي برضه طلع الصغير يا جماعة اللي هو هاء د ب4 على الكبير اللي هو كام؟ 6. أقدر أبسط في المقام الأول على 4 على 2 وعلى 2 ف2 فكام؟ 3. اختصر كمان دي مع 3 وعلى 3 يا جماعة فكام؟ فيها 3. ضرب التبادلي ألف هاء ضرب 1 بألف هاء زي ما هي. 3 ضرب 2 بتساوي 6. مستطيل أبعاده 6 و12 سنتي. هذا يا جماعة مستطيل. شوف المستطيل فين.
يا شباب أبعاده مثلا 6 و12. طيب تم وضع دوائر داخله طول قطر الواحدة منهم 2 سنتي. كم عدد الدوائر يا جماعة؟ طب الستة يا جماعة دي فيها كام 2؟ طبعا فيها 3 اتنينات. أعرف أعمل هنا يا جماعة كده 3 دوائر. تمام كده. بالمثل يا جماعة الطول 12 أما أقسمه على 2 فيها 6، إذا هعمل هنا 6 دوائر. وهنا 3 يا جماعة بالعرض، يبقى كلهم 6 في 3 بكام؟ 6 ضرب 3 بيدينا 18 دائرة. عددان الفرق بينهم أو عدد صحيحان الفرق بين مربعيهما 12. مربع الأول طرح مربع يا جماعة الثاني بيساوي 12. حاصل ضربهم اللي هو س في ص يعني يا شباب هتساوي 8. أوجد مجموع مربعيهما يا جماعة. مكتوب عندك س تربيع زائد ص تربيع. السؤال ده يا جماعة لو حبيت أبسط بالنظام ده هاخد وقت كبير جدا في الحل. هو هيتحل بس هياخد وقت كبير. طب الأفضل هنا إيه؟ أجرب يا جماعة الحلول. طيب كيف أجرب الحلول؟ هو قال لي معلومة حلوة، قال لي الفرق بين مربعيهما 12. طيب يا جماعة أوجد مجموع مربعيهما. المجموع مثلا يبقى 20 ولا 24 ولا 26 ولا 28. أشوف جميع مربعات الأعداد الأقل من 20 هي كام يا جماعة مربعات الأعداد؟ عندي مربع الأعداد مثلا الواحد مربع واحد، وعندي كمان الأربعة مربع الاثنين، والتسعة بعدها 16. صح يا شباب كده؟ دي كل مربعات الأعداد الأقل من كام؟ من 20. طب مين فيهم يا جماعة الفرق بينهم 12؟ قال مثلا 16 طرح 4 بيدينا كام؟ 12. طب ده جذرها 2، ده جذرها يا جماعة 4. 2 في 4 ب8 فعلا. 2 ضرب 4 بيديني 8. يبقى الحل فعلا يا جماعة إيه؟ المجموع هو 20. إذا كان س بتساوي 10 أوجد 6 س. طبعا 6 يا جماعة ضرب 10 يدينا 60. أسئلة هدايا في الاختبار. 3 صفوف بها معلش أنا آسف. 3 صفوف بها 63 مقعد، كل صف يزيد عن الذي قبله مقعد واحد. يعني لو يا جماعة لو الأول نون يبقى التاني كام؟ التاني نون زائد واحد، زائد واحد أهو. يبقى التالت نون زائد كام؟ 2. مجموعة كلها بتساوي 63. طب إيه المطلوب؟ مقاعد الصف الأخير يا جماعة اللي هو نون زائد 2 يعني طولها بكام؟ عددها كام؟ طيب عندي كام نون؟ عندي 3 نون زائد 1 و2 ب3 63. أقدر أبسط يا جماعة أقسم كله على 3 مثلا. أصبح قد إيه؟ أقسم كله على 3 على 3 وعلى 3 وعلى 3. أصبحت نون زائد 1 بتساوي 1 وكام؟ و20. أما أودي الطرف التاني بإشارة مخالفة نون بتساوي 20. طب مطلوب مني نون اللي هو الأولاني ده أول صف. طب والصف الأخير اللي هو كام؟ نون زائد 2. يبقى 20 زائد 2 بتساوي 22. دخل معلم فصل بطلاب في الصف الثالث الثانوي وسألهم ما احتمال وجود طالب في الصف عمره أقل من 10 سنوات. ما الإجابة يا جماعة صحيحة؟ هل أقل احتمالا ولا أكثر احتمالا ولا مؤكد ولا مستحيل؟ طبعا يا جماعة الإجابة المعتمدة عندنا اللي هي إيه؟ مستحيل. ولكن في الواقع غير كده يا جماعة. طبعا ده بس يعني بيني وبينكم، لا طبعا في طلاب كتير أو مش كتير يعني حاجة بسيطة وصلوا لخد دكتوراه وسنهم أقل من 16 سنة. تمام. بس الإجابة المعتمدة هنا أختار إيه؟ أختار مستحيل. إذا كان مربعان متطابقان أحسب محيط الشكل يا جماعة. طبعا محيط الشكل هو الخارجي فقط، الخارجي. تمام كده. طب الأولاني 5، إذا المحيط كام؟ واحد يكون ب5 يا جماعة. 5 ضرب 4 ب20 وده كمان يبقى 20. إذا كله بيساوي مجموعهم 40. قطار يتسع ل78 راكب. في المحطة الأولى ركب شخص، وفي المحطة الثانية ركب شخصان، وفي الثالثة ركب 3. في كل محطة توقف القطار عند امتلاء بالركاب. يعني يا جماعة هيكمل 78 راكب إمتى؟ عندنا يا جماعة قاعدة بيقول لك إيه؟ نون مضروبة في نون زائد 1 على كام؟ على 2. تمام كده؟ طب أنا هجرب يا جماعة الحلول اللي عندي، هجربها كده وأشوف. حط مثلا ب11، 11 يبقى 11 ضرب 2 زائد 1 يعني 12 على 2 هيدينا
دي مع دي يا جماعة فيها 6 في 11 ب66 مينفعش. طب جرب كده 12 يبقى 12 ضرب الأكبر منها 13 على 2 يا جماعة، دي على دي فيها 6. تمام كده، 6 في 13 بكام؟ ب78. الإجابة الصح يا جماعة اختار 12. طبعا القانون ده يا شباب فيه زي قانون تاني اسمه قانون المصافحات، بس تخلي دي بالسالب ن-1. قارن بين، لما يجيب لي مقارنة بين جذرين يا شباب أفضل شيء أربع الطرفين، ربع هنا وربع دي كمان، هي 4 جذر 3 يا جماعة برضه 4. تمام، أما ربع الاتنين بقت 4 والتربيع راح مع الجذر يبقى 12 بيديني 8 وكام و40. ربع الأربعة أصبحت 16 والجذر راح مع 3 مع التربيع يا جماعة أصبح 3 هيدينا برضه 8 وكام و40. يبقى الإجابة دي متساوية. السؤال 19 ما طول قطر، طبعا السؤال هدي يا جماعة قطر الدايرة النص قطر 3 يبقى القطر كله يساوي كام؟ 6. يا جماعة عدد الزوار يوم الأربعاء يساوي تساوي مجموع زواري يوم كام وكام. يعني يا جماعة عدد الزوار الأربعاء 400 هيساوي يومين تانيين، هما مين ومين؟ طبعا ممكن تلاقي مثلا 200 و200 اللي هو عندك السبت والخميس. هل في سبت وخميس؟ لا مفيش سبت وخميس. طبعا عندك كمان 250 و150 يساوي 400. الثلاثاء والاتنين يا جماعة موجود أهو. أيوة اختاروا اللي هو بقى. في الشكل المثلث متطابق الأضلاع، جماعة أضلاع طبعا متطابقة يا شباب. طول ضلعه 6 يبقى ده 6، ده كله يا جماعة 6 برضه، وده كمان 6. تمام كده. من منتصف ضلع فيه، من منتصف يا جماعة إذا دي 3 ودي كمان 3. تمام يا شباب. طالما من منتصف يا جماعة إذا إنهم كمان إيه منتصف، إذا دي بتساوي دي. أوجد طول ميم نون. طول يا جماعة طوله كام ده؟ ميم نون. خدنا نظرية قبل كده يا جماعة بيقول لك إيه؟ لو كان ميم منتصف من المنتصف يبقى ميم نون يوازي الضلع الثالث ويساوي نصه، ده 6. إذا ده يا جماعة 3. أختار الحل 3. يعني طبعا مفيش ولا حل صح، كان خطأ كده جاي، لكن الحل الصح كام؟ 3. شخص يذهب إلى عمله في 30 دقيقة، إذا وصل عمله الساعة 8 وربع، متى خرج من المنزل يا شباب؟ اطرح بس 8 وربع، ارجع للخلف نص ساعة، شيل ربع ساعة بقت 8، كمان ربع ساعة بقت 7:45. تضخ المضخة الأولى 200 لتر في الساعة والتانية 300 لتر في الساعة. كم لتر تضخ المضختان معا في الساعة الواحدة يا جماعة؟ طبعا حجمهم بس 300 و200 يدينا 500 لتر في الساعة. إذا كانت الساعة 1:47 كم تكون الساعة إذا بدلنا مكان عقربي الدقائق بالساعات يا شباب؟ مثلا إذا بدلنا نجيب مثلا تكون بشكل زي ده كده، حتى يبقى لها دايرة يبقى لها ساعة. الساعة يا جماعة متقسمة بالمنظر ده، 3 هنا زي كده، 12 3 كده مثلا. قال لي الساعة يا جماعة 3 47 دقيقة، هنا طبعا 45 دقيقة هتبقى تقريبا يعني كده، هنا كده تقريبا. تمام كده. قال لي كم تكون الساعة إذا بدلنا يا جماعة الفرق، يبقى أصبحت دي عقرب الساعات أصبح هنا الصغير، وعقرب الدقائق يا جماعة هنا زي كده. طبعا تبقى الساعة 9 وكام و15 دقيقة، 9 وربع. 9 وربع موجودة أهي. أختار. مستطيل طوله 8 سنتي وعرضه 4 سنتي، بكم طريقة يمكن تقسيمه إلى مربعات أطول أضلاعها عدد صحيح يا شباب؟ طيب أقدر أعمله أقسمه كم مرة بأشكال مربعات يا جماعة، شكل مربعات. طب أنا هحاول أعمله كده شكل يا جماعة، طبعا مستطيل زي كده أهو. أنا مثلا 1 2 كتجارب يعني نشوف. أقدر أقسم ده يا جماعة وحايد، الواحد يبقى الواحد بس هنا، ده واحد بس، واحد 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 واحد، وده برضه واحد برضه يا جماعة. دي طريقة. الطريقة التانية أقدر أقسمه اتنينات. ليه؟ تمام اسمها اتنينات. أقسم اتنين على اتنين بالاسم على الاتنين، يبقى أعرف أخليها يا جماعة اتنينات كده مثلا كده، 1 2 3 4 كلها اتنينات. برضه العرض عندك كام؟ 2 و2 4 زي كده. ده طريقة تانية. الطريقة التالتة يا جماعة أربعات، ده 4 4 4. تمام كده. يبقى عندي كام طريقة؟ 3 طرق فقط. ده جبت أنا قواس من عدد 8.
سار شخص ثلث المسافة ثم سار ثلث المتبقية وتبقى له 40 متر. كم المسافة الكلية يا شباب؟ هنا أقدر أحلها بأكتر من طريقة. طيب نشوف واحدة منهم مثلا كده. نعتبر يا جماعة المسافة كلها س، مسافة بالكامل س. هو مشي ثلث المسافة، يبقى الباقي له كام؟ الباقي ثلثين الس، ده باقي. تمام كده؟ ثم ثلث المتبقي. لما مشي يا جماعة ثلث المتبقي بقي له قد إيه؟ بقي ثلثين المتبقي، يبقى ثلثين في الباقي اللي عندي اللي هو كام؟ اللي هو ثلثين س. قال لي بيساوي كام كله؟ 40. طب اضرب كده 2 في 2 ب4، يبقى 4 على 3 على 9 س بتساوي يا جماعة 40. عشان أجيب س أضرب تبادلي أو اضرب في مقلوب الرقم ده، يبقى س هتساوي كام؟ 40 ضرب 9 على 4، دي المعادلة 10 في 9 ب90 يا جماعة. الحل عندك يساوي إيه؟ يساوي 90. ممكن كمان تحل بالتجريب. يعني الرقم ده أجيب مثلا يا جماعة تلته، تلت 240 بكام؟ مقسم على 3 مثلا ب80، يبقى اللي بقى عندك كام؟ اطرح 80 من الرقم ده، شوف الباقي باسم على 3 ولا لأ. 80 من 240 هيدينا 160. هيبقى اسم على 3 يبقى ما ينفعش. طب 120 يا جماعة مثلا تلته بكام؟ مقسم على 3 40، شيل 40 منهم يبقى لك 80. تقبل على 3 ما تقبلش على 3، ما ينفعش برضه يا جماعة. 90 يا شباب تلته 30، لما طرحت بقى 60. تلت 60 كام؟ تلت 60 ب20، يبقى الباقي 40 صح. اختار إجابة صحيحة. إذا كان متوسط أ وباء 4 سنتي، 4 وأ أكبر من باء، أ زائد 3 باء بتساوي كام؟ بتساوي 8 ما قيمة أ. متوسط يا جماعة معناها إيه؟ معناها أ زائد الباء على عددهم 2 يساوي 4. يعني معنى الكلام ده أ زائد باء بتساوي اضرب تبادلي 8. كمان عندي معادلة بتقول لي أ زائد 3 باء بتساوي كام؟ بتساوي 8 يا شباب. طب لو طرحنا الطرفين مع بعض، طرحنا دي من دي، أ ناقص أ يا شباب هي عندك مثلا راح مع بعض. طب 3 باء ناقص باء هيديني كام؟ هيديني 2 باء. 8 ناقص بصفر. أما أقسم باء بصفر يا جماعة، الباء بصفر، إذا لازم أ تكون بكام؟ ب8. لازم أ تساوي 8. مين مركز الدايرة نون؟ مين مركز الدايرة يا جماعة ونون مركز المربع؟ قارن بين محيط المربع ومحيط الدايرة. المحيط يا شباب هو مجموع أضلاعه الخارجية. محيط الدايرة برضه طوله إيه؟ طول الخط داير بالدايرة ده يا جماعة، الدايرة ده طول الخط الدائري. تمام؟ اللي هو بيساوي طول القطر في طول. هفترض مثلا يا جماعة نص القطر ده لام، مثلا لام يعني، يبقى نق بتساوي لام. برضه نص قطر مربع بتساوي لام. تمام. طب بالنسبة يا جماعة المربع ده لام، إذا ده كمان لام. إذا ده كام؟ ده 2 جذر 2 لام. قلنا قبل كده وعندك مثلا يا جماعة مثلث 45 دي مثلا 1 يبقى ده 1 يبقى ده 1 جذر 2 يا جماعة. لو دي لام يبقى دي لام يبقى دي لام جذر 2. تمام كده؟ يبقى طول الضلع هنا بكام؟ بلام جذر 2. المحيط يساوي كام؟ محيط المربع الضلع في 4، يبقى 4 جذر 2 لام يا جماعة. مربع 4 جذر 2 لام. طب نيجي يا جماعة الدايرة نص قطرها لام، القطر كله يساوي كام؟ 2 لام. القطر كله 2 لام. المحيط بيساوي 2 لام في كام؟ 2 لام في طه. طالع 3.14. ماشي يا شباب؟ طيب ممكن اختصر مثلا ده على كده على 2 على 2 واللام مع اللام، خلاص أصبحت هنا يا شباب. طبعا هنا أنا نسيت حتة صغيرة. لا ما نسيتش حاجة. هنا 3.14 هنا كام يا جماعة؟ جذر 2. مين أكبر فيهم؟ طبعا جذر 2 بيساوي 1.4 تقريبا أو 3/10. أقل بكتير من ده، أقل من 3.14. يبقى اختار إيه؟ محيط الدايرة أكبر باء. أب عمره 71 عام وابنه عمره 35 عام. بعد كام عام يصبح عمر الأب مثلي؟ يعني ضعف يا جماعة، ضعف عمر الابن. طب نجرب الحلول. مثلا واحد بعد سنة واحدة يا جماعة نجرب، أصبح بعد سنة أصبح دي 72 وأصبح ده 36 يا جماعة.
لما أقسم ده على 2 هيديني كام؟ برضه 36. إذا الإجابة صح بعد سنة واحدة. إذا كان س على ص بيساوي عدد موجب، قارن بين يا جماعة. الأول يا جماعة معناه كلمة موجب يعني إيه؟ إمتى يكون موجب يا شباب؟ لما يكون س وص موجبين، أو س وص يا جماعة يكونوا سالبين. فأنا هجرب الأول أحط مثلا س بتساوي 1، ص بتساوي 2، وأشوف. يبقى 1 طرح 2 هيساوي -1. طب هنا 1 يا جماعة زائد 2 بيساوي كام؟ 3. الحالة دي الإجابة باء. طيب افرض عندك س -1 ص -2 مثلا يا جماعة، هو سالب على سالب يدينا موجب. تمام. أصبح الأولى كام؟ -1 ناقص 2. يعني موجب 2 يا جماعة ده أكنها -1 زائد 2 بيدينا موجب 1. طب وهنا -1 زائد -2 هيدينا -3. الحالة دي الإجابة الأولى أكبر ألف. طالما يا جماعة في اختلافات زي كده المعطيات غير كافية عندي. تمام. 9 صباحا. كم تكون الساعة بعد 16 ساعة؟ من 9 يا جماعة صباحا ل9 مساء 12 ساعة. بقى كده كم ساعة؟ بقى 4 ساعات. أقول له زائد 4 معلش زائد 3 الأول هيديني الساعة 12. 12 إيه؟ طبعا دي مساء أصبحت صباحا يا جماعة. يمكن 12 صباح. طب كمان ساعة يبقى واحدة إيه؟ واحدة صباح. حظيرة لها بقرتين ومعزتين وذلكتين وجمل. كم عدد الأرجل يا جماعة؟ البقرة 4 أرجل، يبقى البقرتين 8 بالمثل. المعزتين يا جماعة 8. دجاجتين دجاجة فيها 2 بس، يبقى الاتنين فيهم 4 أرجل. جمل 4 أرجل يا جماعة، ونجمع كله مع بعضه. أو 8 في 3 بكام؟ 24. إذا كان س بتساوي 60 وص بتساوي 40، قارن بين م و 240 يا جماعة. لازم أجيب قيمة م بكام؟ طب س نقلب 60 يبقى دي 60 يا جماعة، دي 60. إذا دي كمان كانت 60 مثلث مطابق الأضلاع. طب هي للصاد 40 يبقى ده 40. مثلث كله 180 يا جماعة، دي 80. إذا دي 100. طيب مجموع الزوايا المتجمعة على النقطة بتساوي كام كلها؟ كلها 360. نشيل منها 160 يبقى لنا 200. يعني م زائد 3 على 2 م بتساوي 200. تمام كده. أول حل المقام هنا يا جماعة طبعا الواحد اضرب هنا 2 على 2، يعني 5 على 2 م بتساوي 200. اضرب معكوس الرقم ده، م هتساوي كام؟ 200 ضرب 2 على 5. اختصر على 5 فيها 40. 5 راحت 40 في 2 يا جماعة بكام؟ ب80. يبقى م ب80 يا شباب، يبقى التاني الأكبر أختار ده. 31 قطعة حلوى وزعت على 4 طلاب تساوي كم أكبر عدد من الحلوى يا جماعة يأخذ الطالب الواحد؟ هقسم بس 31 على 4. أقرب حاجة طبعا بتساوي كام؟ 7. 4 في 7 بتساوي 28. تمام. اختار 7. ما عدد الموظفين الذين يداومون عن بعد؟ عن بعد يا جماعة هنا صباحي ومسائي أجمعهم كلهم، يبقى 5 زائد 4 زائد 10 بتساوي 19 موظف. نفس الرسمة تاني. عدد الموظفين الشركة كلهم أجمع كله، قلنا من شوية ده بتساوي 19 يا جماعة، ودي 54 كمان. نجمعهم مع بعض 9 و4 3. طبعا في الاختبار لما تجيب كده الحل جه 3 اختارها بسرعة يا جماعة. هي دي ما تكملش الحل، حاول تحل سريع. جبت أول طرف الخيط خلاص على كده. طب أنا هتأكد بس إن بيني وبينك أتأكد عادي. يبقى دي 2 و5 يدينا 7. في الاختبار إن شاء الله وصلت لطرف الحل ما تكملش كده تجريب الخيارات ولا حاجة، حل على طول. قارن بين يا جماعة القيمة الأولى ألف باء والتانية باء ج. طيب عندي هنا 180 يا جماعة، دي طبعا دي كلها 180 درجة. أما أطرح 180 ناقص 130 هيديني 50. طب دي زاوية خارجة عن المثلث بس هو مجموع زاويتين البعدتين، يبقى 130. أما أطرح منها 80 هيديني برضه يا جماعة 50. دي 50. تمام كده. طيب الضلع ألف باء يقابل زاوية 50، والضلع باء ج برضه يا جماعة يقابل زاوية كام؟ 50. إذا متساويان أختار ج يا شباب.
ج متساوية. إذا كان أ بتساوي الكلام ده وباء بتساوي الكلام ده يا شباب، أوجد ناتج أ زائد باء. طيب لما أقسم يا شباب في حالة الضرب بجمع العلامات، في حالة القسمة أطرح العلامات. يعني اقسم عادي بدون فصل بعدها أطرح العلامات. 36 اسم 4 فيها 9، هنا بعد رقمين بعد رقم اطرحهم بعد رقم واحد، رقم واحد بس. 30 على 5 فيها 6، برضه أطرح أجمع العلامات، علامتين ناقص علامة بعلامة. 24 اسم 6 فيها الأربعة، ونحط برضه فصل بعد رقم واحد. ده يا جماعة مين؟ ده ألف، ده كده ألف. طب زائد الباء، الباء 12 على 4 فيها 3، برضه من 10، إن الفصل بعد رقم واحد. 40 على 5 فيها كام؟ 8 من 10 يا جماعة برضه. 54 على 6 فيها 9 من 10 يا جماعة. أجمع كله، 9 و6 15، 19 22، يبقى كده 30، 9 و30، والفصل بعد رقم واحد. أختار 9 من 10. أوجد مجموع الأعداد من واحد من 10 إلى 9 من 10 يا جماعة. 1 من 10 إلى كام؟ إلى 9 من 10. طبعا في حل قانون سريع وممكن واحد يحلها يجمع كله مع بعض، يجمع 1 زائد 2 وهكذا يعني. بس الحل الأسرع يا شباب، المجموع بيساوي ن على 2 الحد الأول هو أ1 زائد الحد الأخير أ ن. تمام كده. كم عددهم ن؟ من 1 9، عددهم 9 على 2 ضرب الأول 1 من 10 والتاني 9 من 10. مجموع دول بيساوي كام؟ يساوي 10 من 10 اللي هي 1 صح يعني 1. يبقى الحل ب9 على 2 يا جماعة اللي هو 5 4 4 ونص. إذا كان س بيساوي 3 يا شباب، أي معادلة الآتية صحيحة، أحط س ب3 وأجرب كل واحدة. 3 زائد 3 بتساوي 7، طبعا غلط. طب 3 زائد 5 يعني بتساوي 8، أختارها على طول بلاش تجرب الباقي. طالما جبت واحدة صح خلاص. حديقة على شكل مستطيل أبعاده 10 و2 و10 و20 متر. صار شخص حول الحديقة دورتين. ما المسافة التي تقطعها يا جماعة؟ طبعا المسافة أجيب المحيط مرتين، يعني هضرب في 2. المحيط بيساوي إيه؟ بيساوي الطول زائد العرض واضرب في 2 يا جماعة. 30 في 2 بتساوي 60، ده محيط المستطيل الواحد. طب مرتين اضرب كمان في 2 يدينا 120. شخص ينفق 30% من راتبه في السكن و40% في الطعام، وتبقى معه كام؟ 2100. كام راتبه يا شباب؟ طب نجمع 30% و40% 70%، يبقى الباقي له كام؟ الباقي 30%. 30% يا جماعة اللي هم نفسهم 2100. طب عايز أجيب يا جماعة 100% هنا بكام؟ هي راتب كله كامل. خلي بالك 100% يا شباب لا تقبل القسمة على 3 أبدا. تمام؟ ال3 لسه من عوامل 100، فأقسم الطرفين على 3 أو على 30 براحتك. قول مثلا على 3 يا جماعة، أصبحت 10%. لما أقسم يا جماعة 3 فيها 7، أحط صفر. طب 100% أجيبها إزاي؟ اضرب هنا كمان في 10 واضرب هنا في 10. لما أضرب في 10 بقت 100%، راتب كامل 100% يا جماعة. هنا في 10 هيديني، نحط بس زود كمان 0.7 ريال. السؤال 43، 5 أس 0 و1 يا جماعة. قلنا قبل كده 100 مرة، أي مدرس رياضيات قال لك الكلام ده. عامل الحركة دي على الصباغ، أتحدى طبعا لازم يكون عملها. قال لك كده الكلمة دي أي حاجة، أي حاجة دي اكتب هنا براحتك أي شيء. أس 0 يساوي 1. خلاص هنا براحتك، أي كسر جذر أي شيء، المهم في الآخر أس 0 يساوي 1. يبقى دي بواحد. الواحد يا جماعة أختار دي. إذا ملئ الصندوق بالرمل فما حجم الرمل يا جماعة؟ الحجم طبعا هنا بيساوي الطول ضرب العرض ضرب الارتفاع. يعني هضرب 10 في 5 في 5. 5 في 5 ب25، في 10 ب250 وحدة مكعب. في الشكل المقابل مربع أ ب بتساوي 4 سم يا شباب. من مساحة المظلل الضلع ده 4 سم، اللي هو معلش أ ب 4 سم.
ده 8 إذا ده كمان 8 يا جماعة. كل دول بنطلعوا 8 صح كده؟ طب مساحة المثلث بتساوي إيه؟ بتساوي مساحة الكل اللي هو 8 في 8 ب64. طرح مساحة المثلثين يا جماعة ده. طب المثلث مساحته بتساوي كام؟ نص القاعدة في الارتفاع. نص القاعدة في الارتفاع يعني نص مثلث زي مثلا ده، القاعدة عندك ب8، ارتفاع بكام ده يا شباب؟ خلي بالك ده 4، يبقى الباقي عندك 4، يبقى هنا 2 وهنا 2. تمام كده؟ يبقى ده ب2 يا جماعة، دي تروح مع دي بتساوي 8. طب ده 8 وده كمان 8 يعني 16، هطرحهم 64 يا جماعة. طرح هيديني 8 وكام؟ 48. السؤال قبل الأخير، إذا كان مساحة الدايرة 9 طه، المساحة طبعا بتساوي يا جماعة طه نق تربيع، يعني النق تربيع بتساوي 9، نق تربيع بس بتساوي 9، النق فقط ما بالجذر بتساوي 3، يبقى ده 3 يا جماعة. ده كده على بعضه 6، 3 و3 ده 3. طلب منه طول مين؟ الخط الأزرق يساوي 3 زائد 6 زائد 3 يا جماعة، يعني تساوي 12. قارن بين 25 زائد 25 هي بتساوي 50، و10 تربيع يا جماعة اللي هي 100، طرح 50 هيدينا برضه 50 يا جماعة. اختار ج، والسلام عليكم.